الحمد لله وحده الذي يغفر الذنوب ويقبل التوبة، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده الذي أرسل إلى الناس كافة وعلى آله وصحابه البررة. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا، وفي موضع آخر وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم ترحمون. وقال تعالى أيضا: إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس توبوا إلى الله واستغفروه فإني أتوب إلى الله في اليوم 100 مرة. وأيضا قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن العبد إذا اقترف ثم تاب الله عليه. حضرة رئيس الاحتفال المحترم وأساتذتنا الكرام وضيوفنا العزام والسامعين المحترمين، قد تلوت الآن آيات من القرآن الكريم وأحاديث الشريفة. في ضوء هذه الآيات الكريمة والأحاديث الشريفة إني أريد أن ألقي بين أيديكم خطبة عربية حول موضوع التوبة في هذه الحفلة المباركة، فأرجو منكم الحاضرين جميعا أن يلتفتوا إلي واسمعوا بغور. أما بعد، يا معشر الإخوان، إن من آداب المعاشرة الإسلامية إصلاح القلب، ومن إصلاحه التوبة عن المعاصي إلى الرب. فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل بني آدم خطاؤون وخير الخطائين التوابون المستغفرون. وقال عليه الصلاة والسلام: إن الله يقبل توبة العبد ما لم يغرغر. وقال عليه الصلاة والسلام: إن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل حتى تطلع الشمس من مغربها. يا أيها العباد، أن النبي صلى الله عليه وسلم يتوب كل يوم 100 مرة، مع أنه غفر له ما تقدم من ذنب وما تأخر. فما بال هؤلاء الرجال الذين يذنبون كل يوم وليلة ذنوبا كثيرة ولكن لا يتوبون إلى الله، ويرتكبون الكبائر ولكن لا ينقطعون إلى الله. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين في كل ذنب، إنه هو الغفور الرحيم. السلام